حياكم الله يا جماعة الخير، شو اخباركم؟ شلونكم؟ يا مرحبا فيكم، يا مساء، شو مسوين وش معدلين وراجعين نسلم هلا حالي. والله اني مشتاق اغامر، خلاص تعبت والله، يجيني شوق اشوف كراشي غامر، انا ما غامر. خلاص راجع للمغامرة، بحاول اني احيس المواقع القريبة اللي عندنا، واذا اي حد عنده مواقع بحدود مسقط، لان تعرفون برا مسقط ما نقدر نطلع، ايش بقول حق الشرطة يعني بروح ادور قن. المهم اذا تعرفون مواقع بحدود مسقط طرشوا لي اياها، لان راح تكون مغامراتي كلها بمسقط، يعني راح افتش مسقط بيت بيت. طبعا مساعدتكم. طبعا الجدد اللي ما يعرفوني، انا نفسي ترى مغامر، ومغامراتي تبع الليل، بالاخص اللي يجوني من عند كراش، يعني مغامراتي كلها تبع الليل، يعني حالي حال كراش واحد تقريبا، احنا الثناي اللي بسلطنة فقط، ما اذا يمكن في غيرهم لكن ما اعرفهم انا شخصيا. ف راجع الحين للمغامرة، خلاص ابغى اغامر، تعبت احكر نفسي في البيت وما غامر، عشان من؟ عشان الناس، والناس تطلع تداور. خلاص انا نسيت تراني ما بخالط حد، يعني بخالط الجن بس، والجن ما عندهم كورونا. المهم ترقبوا من المغامرة، راح تكون باذن الله تعالى مصنع العمال، سكن العمال، يعني راح تكون هذه الجزء الثالث من سكن العمال، الجزء الثالث او الرابع، غامرت فيه قبل. والله العظيم سمعوا صوت صياح، سمعوا معنا الغرفة ما والله في صوت صياح، سمعوا توقف الصوت. والله جيت اركض صيدة داخل، اول ما خلصنا نتحصن جيت اركض داخل اسمع صوت صياح، مرة رجع. في اصوات على فكرة، هذه متغير، هنا كان في قامة نفس هذه، يعني في حد يدخل المكان، أنا دائما أدخل هالمكان لازم أحصل فيه بلاوي. سمعوا؟ في حد فوق، في حد؟ وصوت دراجة، شوف صوت مرة ثانية، سمعوا؟ كان حد يبكي ولا ايش؟ أو إنه صوت كلب، سمعوا؟ هذه شجرة الجن ولا ايش تسمونها؟ بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر الله. الصوت بعد، سمعونا؟ والله بعد الصوت ما أدري صوت ايش.
زاد الصوت والله، زاد الصوت. هنا في شيء مكتوب مسجد ولا ايش؟ ايه مسجد. انا ما قال لي هالمكان، اشرد اهم شيء. مصدر الصوت. اول مرة اجي هالمكان. والله اول مرة اجي هالمكان. اي والله مسجد، مصلى مو مسجد. الصوت هذا الصياح بعده، الله يعلم ايش يكون، يمكن شيء من الحيوانات. على فكرة معلومة عن هالمكان، دائما اسمع اصوات تكسر زقاق، بس مع ان تشوفون شبابيك بدون زقاق كلها متكسرة. ليش تتكسر الله يعلم. بس وعلى فكرة شوف ليتات، وين ليتات؟ ما في ليتات هني، في غرف هناك اتجاه ثاني صوب الثاني، في غرف فيهم ليتات موقفة. انزين اذكر في مرة في واحدة من المغامرات طاح عليها الليت، وانا كنت بعدين الغم اصور، يعني كنت اصور لاني كنت اسمع صوت، وفجأة لو يطيح هذا الليت طاح يعني انفجر، لان الليت لما يطيح ينفجر، فهمت علي؟ لا حتى انفجر. شوف الصوت بعده. في شيء سلامات. سلامات. بسم الله. رجعتم قوية بعد رمضان. أحاول أسمعكم الصوت الصياح. يا أخي جماعة الخير، معقولة حيوانات كذي تون؟ لأن أول مرة أسمع بصراحة. تسمعون؟ وش فيه؟ فايدة أنا بشغل جهاز عسى ما يكون مخلص البطارية. حلو ما مخلص البطارية. ما في أي شيء، بحطه مفتوح وبحطه داخل. كل ما أتقرب من هالاتجاه يزيد صوت. أتوقع صوت كلبي يا أخي. كأني سمعت صوت سيارة.
أنا خايف الشرطة تداهمني الحين. شوف في هنا ليتات متكسرة نفس لما كنت أقول لكم. ما أدري وش السبب، بس هالمكان كله كذي، سقاقات متكسرة وغرش زيت زيتون مكسرة، ما أدري بس كذي. شوفوا العتاد، بس غريبة للحين ما سمعت حاجة تتكسر. شوف هالليت نص منكسر، نص كامل، هذا كامل واحد كامل. شوف هنا كلها طروف زقاق، بس شو السالفة؟ ليش يتكسرون ما أدري، هل بسبب حرارة؟ شوفوا هم هنا، شوفوا. وعلى فكرة يعني قديم، يعني هاي متكسر من زمان خلاص. هذا مال الهندوس أظنه، يعطيهم بركات. لو تلاحظون إنه ما في مكان اللي يركبون ليتات. شوف هنا مفروض يكون، بس أتوقع مسروقات. هم هنا شوف مفروض يكون، بس ما في أبدا، والليتات كلها تحت. يعني شوفوا هني ومتكسرات هني، شوفوا. والله صاير كل ما أسمع صوت سيارة أطفي الكشاف وأتم كذي، أخاف شرطة يتداهمني ويضيع علي كل قوي. شوف كل زقاق، هذا وش أحمر. سمعتوا؟ في كلاب جايين بعد. والله على فكرة الصوت اللي جاء الحين نفس المرة الماضية لما انكسر عليه الليت، بس الليت هذا صاحي، وهذا كان من أول تقريبا منكسر، وهذا من أول تقريبا كان منكسر. يعني لدرجة شوف في غبار، يعني ما أنا الحين هم هذاك في غبار. وهذاك صاحي، بس في ليت انفقر الحين. ما شاء الله حمامة. الدليل انه ما اعرف ايش، بس حمامة مطر. يا جماعة الخير لا حد يتصل الله يخليكم، ما قالوا لي شيء للآن. تعرفون هالمكان ليش فيه هالأمور بكثرة؟ تقريبا بسبب الخمور. العمال مبدعين في هالمكان. يا ربي شوفوا ايش قدموا هالمكان، يعني تقريبا 9 سنوات الحين. كلاب. على فكرة عمرت هالمكان تقريبا مرتين. هالمكان أول مرة أدخله، هذا مسكر، بس في طريق مختصر، ما في شيء. والله هالمكان أول مرة يجي، وايد كبير هالسكن. كم هالباب ترى الشارع، في حاجة تحركت هنا، أتوقع شيء من الساحة هذه، خوف من الثعابين لا بالله.
يوب. والله جالس لكن في ظل. كيف حالك؟ تخيلوا رد علي. ايش في تعبان؟ تخيلوا ما بحصله. بسم الله. يا وين راح؟ شكله طلع من باب الخلفي. هلا يسوي لي سبرايز الحين يطلع لي من هني. بسم الله. هذا اللي يكون السنور. من وين الصوت كذا؟ جماعة الخير، سنابي والله العظيم ما أعرف وش ما راضي ينزل سنابات. هذا وش يسوون هنا؟ تو متصل فيني كراش وصاحبي يطمن علي يقول لي وينك اختفيت؟ قلت له مو مختفي بس سنابات ما راضية تنزل. والله المكان أول مرة يجي، لكن أقسم بالله إنه مرعب، حتى جسمي بدأ يقشعر. يا كراش يا حبيبي والله الموقع يبان له مغامرة ثنائية، إنه رهيب، أقسم بالله إنه رهيب. والله سمعت صوت جاي من هنا. في حد؟ على فكرة إذا كان في آثار يعني في شخص بسمع خطواته، لأن برا كله أوراق شجر. جماعة الخير لا أحد يتصل الله يخليكم، الشبكة بروحها عندي ولا السناب عندي بروحه يعني ما أعرفه، بس ما ينزل سنابات يجيني فيلد. لا شيء يطلع لي الحين من تحت. كأني سمعت حد يتكلم. في القسم الثاني ذاك الصوت بروح له. على فكرة السنورة اللي ظهرت لي ما حصلتها، يمكن في القسم الثاني. كأنه فك، ضرت من الفك. من برا في طريق، والله انه كبير هالموقع. هذا ستور ولا ايش؟
والله هاي يتحرك. بسم الله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة بطلع أنا لأن الوضع زاد خلاص. طبيعتي في المغامرة خلاص، إذا الوضع زاد أطلع. بالسلامات باب ثقيل والله، ثقيل يعني خشب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله اسمع أصوات هنا على فكرة ترى. خرجني هذا بعد. يا أهل المكان، كأني أشوف ظل. قسم بالله كأني لمحت ظل. تبطل قاعد. على فكرة المكان صار حار وجسمي بدأ يقشعر زيادة. أنا شكلي بطلع لأن أحداث وايد قوية اللي صايرة. باب هالوزن. ايش هذا؟ رمي. سمعتوا؟ والله في رمي. والله ما قادر اركض عشان ما يطيح الجهاز. والسنابات ما ترتسل. والله سنابات ما ترتسل، ما ادري ليش. يجيني فيلد. المهم جماعة الخير، أنا طلعت الحين وعندي شوفوا هنا بعد فيجز. المكان وايد وايد قوي، وايد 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 قوي. الحين بيوني انت طلعت لأنك خايف. ها زيت زيتون. ها سمعتوا؟ والله في صوت، بس بطلع من المكان لأنه وايد وايد أمور قوية بس تحصل لي وأنا جاي بروحي وما حد يدري عني. اللهم أهلي. يا أخي عندي فضول أرجع لهالمكان. سبحان الله ما أدخل هالمكان. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لما أدخل هالمكان أحس جسمي بدي يتقشعر. كلاب وانتم بكرام، آثار كلاب. في صوت مديح كلاب بعد.
الحين باب هالوزن طيحوك أفا. والله انهم طيحوا باب ولا طيحوني انا احسن. اذا في احد هني يطلعوه. انا اعرف ما حد فيه، ما حد يعني، ما موجودين يعني. والله يا جماعة الخير في صوت سمعت من هني الحين، وبدأ قسمي يتقشعر. وجماعة اللي يتصلون لا تتصلون، لأن الشبكة اوريدي أنا عندي ضعيفة ولا إيش ما أدري، سنابات عندي تتأخر. ها في حد يركض، والله في صوت حد يركض. شو رايك أنا أطلع لهم؟ ما أعرف ليش أحس إني مراقب. بسم الله. كل ما أجي هالمكان يشتغل جهاز، وش السالفة ما أدري. يعني هالمنطقة فيها طاقة كهرومغناطيسية بشكل أكثر يعني، لأن هالجهاز عبارة عن مقياس طاقة كهرومغناطيسية. طبعا ما في كهرباء وما في مغناطيس، بس هالمكان فيه طاقة. المهم عانت أهل المكان وايد. الحين بطلع وبرجع للمكان هذا مرة ثانية إن شاء الله. في حد؟ هلو؟ تسمعون صوت كلاب وانتم بكرامة بدي يزيد، فما فيني حل ضربة وياي الكلاب. تعب. يلا يا جماعة بطلع للسيارة. شوفوا هذه حالتي كل نهاية مغامرة. الحين بتم اطلع، عشان كذي دائما اقول لك راش البس جيوتي وانت بكرامة، البس جيوتي. سيارة لا شاحنة. والله متحر، لكن فرحان اني غامرت. المغامرة كانت واجد قوية، واجد قوية. المهم ابشركم اني طلعت بالسيارة والحين درب البيت. الله يحفظني، درب السلامة. يا متابعين كراش كلكم على راسي والله. انا اشوف سنابي بدي يولع، اسكر هذا الاضافات تجيني اضافات ثانية، اسكر اضافات ثانية وتجيني اضافات ثانية. شكيت انه ماشي غير هذا. متابعين كراش الله يجزيك خير حبيبي.